Votants 374, exprimés 369, majorité 185, pour 185, contre 184. L'Assemblée nationale a adopté. Bon, للاسف خوتي les Algériens، نهاية الاتفاق الاسطوري اللي كان كاين ما بين فرنسا والجزائر، اتفاق 1968 واتفاق الهجرة خوتي، اللي بموجبه فرنسا كانت تمنح امتيازات خاصة للمهاجرين الجزائريين مختلفة تماما عن كل مهاجر من كل أنحاء العالم. Un traité spécial كانت تسنيا في 1968، بموجبه يعتبر كضريبة، ضريبة استعمار، يعني تاع 132 عام استعمار. فرنسا يعني دارت اتفاق خاص فقط للجزائريين اللي يتولوا يعاملوا معاملة خاصة، وخاصة في ملف الهجرة. كان الجزائري كي يدفع dossier تاع الهجرة لفرنسا، regroupement familial، كي يجي لفرنسا خطرته الأولى يعطوه direct carte séjour تاع 10 سنين، ما يمرضوه ما والو، ما يقولوا له روح، ما يقولوا له ولي، ما يقولوا له dossier ات. بموجب هذا الاتفاق، عليها خوتي كي كانوا les Algériens كيعيطوا Nantes service d'immigration، يقول si vous êtes étranger tapez 1، si vous êtes un Algérien tapez 2. دروك c'est fini خوتي، الاتفاق تاع 1968 انتهى اليوم، parce que اليوم البرلمان الفرنسي vota بنهاية هذا الاتفاق وبفارق صوت واحد خوتي، صوت واحد. 185 واحد votaw oui و 184 واحد votaw non، بفارق صوت واحد مروا هذا المنع تاع هذا الاتفاق. ça y est، ألغي تماما. مانيش عارف متى يدخل en vigueur، بصح خوتي على حسب قول الاختصاصيين هنا في فرنسا، قال لك ماشي البرلمان الفرنسي هو اللي قرر مثل هذا الامر. في الدستور الفرنسي فقط الرئيس الفرنسي هو من يقرر الغاء الاتفاقيات مثل الاتفاق هذا تاع 1968 مع l'Algérie. Donc ما على باليش خوتي est-ce que راهم يهضروا نيشان ولا غيرها، parce que sinon ما غاديش يفوتوا في البرلمان. Donc ما على باليش خوتي est-ce que البرلمان من حقه انه يلغي اتفاقية كما هذه ولا ماشي من حقه. دوك تبان منا وجاي خوتي. Donc هي c'est pas حاجة كارثية خوتي، احنا déjà اصلا les Algériens هذه السنين التالية راهم يعاملونا معاملة ماشي مليحة كاع، خاصة في ملف الهجره. Donc غادي نقولوا كيفنا كيما الاخرين، كيما نقولوا كيفنا كيما الشعوب الاخرى. ملف الهجرة الى فرنسا غادي يتريتا ب la même façon qu'un autre étranger، فيما كنا نتعاملوا معاملة خاصه، وال dossier ات الجزائريين dossier اتهم كانوا يتعاملوا معاملة خاصه. دروك ça y est، c'est fini على حسب هذا التصويت اللي داروه اليوم. Donc voilà خوتي، قولوا لي رايكم في ال commentaire. Vous pensez quoi de ce annulement ce traité de 1968؟ على باليش حاجة مليحة ولا حاجة قبيحه. Bon، ما ماشي حاجة مليحة les Algériens، parce que كان l'Algérien بكري يعامل معاملة خاصة و dossier يفوت بالخف، يعطوا la carte séjour بالخف وما فيهاش مصاريف بزاف. ودروك راكم تعرفوا العراقيل اللي غادي يكونوا كاينين والصوالح وكاع. المهم خوتي، الله يجيب الخير ان شاء الله وصاي. السلام عليكم.